السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو هادي تلقاكم في احسن الاحوال. في لا فيديو اللي فات شفنا هادشي. في لا فيديو اللي فات بدينا من الديفينيسيون تاع لا فالور ابسولو ديال نومبر ريال. درنا هاد لا غولاسيون هادي اونتر لو سين دو اكس اي لا فالور ابسولو. من بعد زدنا دوك لي زيكزامبل لي رومارك و ابري درنا هاد لي بروبريتي هادو. هاد لي بروبريتي هادو خصكم تعقلوا عليهم. ودابا غنحاولوا نابليكيو دوك لي بروبريتي، غنديرو جوج تاع لي زيكزامبل و ابري غادي نشوفوا ديك لابليكاسيون تمايا. دونك نبداو بدوك جوج تاع لي زيكزامبل. نبداو بليكزامبل الاولاني. Donc nous trouvons les valeurs de réel x telles que tel que la valeur absolue de x égale à 2. Donc on a كنقلبوا على لي نومبر ريال اللي غندير لهم لا فالور ابسولو وغنلقى قلنا نقدر نكتب هنا اي تي كيفو ا ولا نكتب سي سولمون سي سولمون سي. مزيان. ديما ملي تكون عندك ايكواسيون ولا انيكواسيون حاول تمشي بسي سولمون الا كان ممكن. اذا اش من بروبريتي غادي نطبقوا هنا؟ غادي نطبق لا بروبريتي 7. لا بروبريتي 7 دونك بلاصه اكس بلاصه ديك بسي. شوفوا معايا لا بروبريتي 7 شنو كتقول لنا؟ بان الا كانت لا فالور ابسولو تاع شي حاجه، هذيك الحاجه تما سميتها بسي ايتيغال ا، دونك عندي ا هي 2 راه بوزيتيف، وعندي ديك بسي اللي كاينه لي في هذه الحاله هي اكس. دونك ايتيكيفو ا ولا سي سولمون سي اش غنلقاو؟ داكشي اللي داخل ليه هو بسي. شنو اللي كاين وسط لا فالور ابسولو؟ كاينه اكس، دونك يا اكس ايغال ا اللي هي 2 اولا و داكشي اللي كاين وسط لا فالور ابسولو اللي هو اكس كيساوي موا ا اللي هي موان 2. دوك هادو هما لي فالور. نقدر نكتب هنا الور اكس ابارتيان لهاد لونسومبل هادي. اكس يقدر يكون كيساوي 2 اولا موان 2. هادو هما لي فالور بوسيبل دو اكس. مزيان. اشنو طبقت لا بروبريتي 7. ندوزو ليكزامبل 2. في ليكزامبل 2 قال لك ديتيرمينون لي فالور دو ريال اكس ساشون كو. ماشي مشكل. ديتيرمينون لي فالور دو اكس تيل كو ولا ساشون كو بحال ساشون كو شنو عندنا؟ لا فالور ابسولو تاع اكس موان 5 ايغالا 3. مزيان. بحال نفس ليكزامبل. دونك اون غنطبقو ميم بروبريتي سي سولمون سي. دونك غنرجع اش من بروبريتي غنطبق؟ بروبريتي 7. دابا شنو هي ديك بسي تمايا؟ هذيك بسي اللي كاينه تمايا اش كنقصد بديك بسي؟ كنقصد بها داكشي اللي كاين وسط لا فالور ابسولو. اشنو كاين هنا وسط لا فالور ابسولو؟ كاينه اكس موان 5، دونك اكس موان 5 اللي هي بسي ايغالا ا اللي هي 3 اولا و بسي اللي هي في هذه الحاله عندي اكس موان 5 ايغالا موا ا اللي هي موان 3. مزيان. دونك حنا حيدنا لا فالور ابسولو. شنو بقى لنا؟ دوك غنديرو نلقاو دابا اكس. دونك اكس ايغال هاد موان 5 غتمشي لهاد الجهه غتولي بلس، غتولي 3 بلس 5 اولا و اكس ايغال هاد موان 5 غتولي موان 3 بلس 5 سي سولمون سي. اكس غتكون هي 8 اولا و اكس ايغالا موان 3 بلس 5 اللي هي 5 موان 3 اللي هي 2. الوغ هنايا ولا دونك لي فالور بوسيبل دي اكس هما هادو. دونك اكس ابارتيان لواحد لونسومبل اللي فيها جوج تاع لي زيليمون. اكس يقدر يكون كيساوي 8 ولا 2. نمشيو نشوفو واش بصح، نجيو نعوضو هنا نشوفو واش بصح كتفيريفي هادي. 8 الا عوضنا اكس 8 موان 5 هي 3. وشنو هي لا فالور ابسولو تاع 3؟ راه هي 3. نمشيو نشوفو واش صح حتى بالنسبه هنا غير باش تفيريفي واش داكشي اللي لقيته صح ولا لا. 2 موان 5 هي موان 3. 2 موان 5 هي موان 3. لا فالور ابسولو تاع موان 3 راه هي 3. حيت غنديرو موان 3 فوا موان 3. نتمنى هادشي يكون مفهوم ونمشيو دابا لابليكاسيون.
دونك في لابليكاسيون قالوا لنا سوا الفا اي بيتا دو ريال تيل كو. دونك سوا عندنا الفا اي بيتا مالهم هادو دو ريال ابارتيان لار تيل كو شنو عندنا تما تروا تاع لي زانفورماسيون. عندنا الفا supérieur égal à moins 2 et عندنا بيتا inférieur égal à moins 1 وعندنا واحد لانفورماسيون اخرى هي الفا موان بيتا égal à 6. مزيان نمشيو للبتيت ا. قالوا لنا ديتيرميني لا فالور تاع في كي تيغال. دونك واخا déterminons la valeur de هادي كنقراوها بسي وهادي كنقراوها في بسي في وهادي ملي نعوج بحال هكا شنو هادي هي لونسومبل فيد ما تخلطوش بين هادي وهادي. هادي في وهادي هي لونسومبل فيد. ردوا البال هادي راه عوجه شي شويه هادي مزيان دو في. مزيان ناخدو ورقه جديده باش ناخد راحتي. يلا نحاولوا نحسبوا. قلنا في اتجاه عطاونا في هي شنو هي لا غاسين كاري تاع الفا بلس 2 لو تو او كاري مزيان بلس الراسين كاري تاع بيتا بلس 1 لو تو او كاري. مزيان ردوا معايا شنو عندي هنايا. عندي الراسين كاري تاع شي حاجه او كاري. الراسين كاري تاع شي حاجه او كاري. شوفوا معايا لا بروبريتي دو شنو كتقول لنا. هذيك اكس غنبدل ليها السميه. هنا عندك هذيك اكس اش كنقصدوا بها. اش كنقصدوا في الرياضيات ملي كنحطوا اكس كنقصدوا بها شي حاجه تاع الرياضيات. هنا الراسين اشنو كتقول. شوفوا معايا لا بروبريتي دو اش كتقول لنا بان الراسين كاري تاع شي حاجه او كاري شنو كتساوي لا فالور ابسولو تاع ديك الحاجه. دابا دي اكس سميتها ديك الحاجه. اشنو هي الحاجه اللي درت ليها هنا اللي درت ليها الراسين كاري تاع او كاري. شنو هي الحاجه هي الفا بلس 2. دونك اش غندير انايا غندير لا فالور ابسولو تاع ديك الحاجه. هاد الحاجه في هاد المثال ولا في هاد الكا هي الفا بلس 2 بلس شنو عندي عاوتاني هنايا. عندي الراسين كاري تاع شي حاجه او كاري دابخي لا بروبريتي دو شنو كتساوي لا فالور ابسولو تاع ديك الحاجه. مزيان غنوصل هنا ونحبس. علاش؟ لانني هنا عطاتني لا فالور ابسولو تاع الفا بلس 2 دابا هاد الفا بلس 2 لا فالور ابسولو تاع الفا بلس 2 واش غنحطها هي الفا بلس 2 ولا غنهز ديك الفا بلس 2 وغنضربها في موانزه. مازال ما غنعرفش. علاش؟ لان خصني نشوف لو سين تاع نشوف هادشي واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. نرجعوا لابليكاسيون عندنا ونشوف. قلنا كي دايره شنو عطاونا في الفا. اشنو عطاونا في لونتي تاع لا كيسيون. عطاونا الفا راه سوبيريور ايغال ا موان 2. الور عطاونا بحال عندي لونكادرومون تاع الفا. اش غنمشي ناجوتي هنا 2 وهنا 2. دونك غاتعطيني الفا بلس 2 عطاتينا هنا موان 2 بلس 2 اللي هي 0. دونك كي دايره الفا بلس 2 راه بوزيتيف. مزيان هي قلنا غنمشيو عاوتاني للبيتا. عندنا بيتا في لابليكاسيون عندنا بيتا انفيريور ايغال موان 1. الور اشنو بغيت انا بيتا بلس 1. دونك غناجوتي هنا 1 وغناجوتي هنا. دونك غتعطينا بيتا بلس 1 غناجوتي هنا 1 وهنا 1 غتعطينا هنا موان 1 بلس 1 اللي هي 0 ولا بطريقه اخرى هز هاد الموان 1 وديها لهاد الجي غتعطيك بلس. مزيان دونك في اتجاه. مزيان دابا عندي لا فالور ابسولو تاع شي حاجه وديك الحاجه بوزيتيف. دونك لا فالور ابسولو تاع شي حاجه بوزيتيف هي نفسها. دونك غندير الفا بلس 2. مزيان لا فالور ابسولو هاد الموا ها هي هاد البلس ها هي لا فالور ابسولو تاع شي حاجه. عندي هنا لا فالور ابسولو تاع بيتا بلس 1. كي دايره ديك بيتا بلس 1 انفيريور ايغال 0 بمعنى اخر راها نيجاتيف.
لا فالور ابسولو تاع شي حاجه نيجاتيف اشنو كنديرو؟ كنهزو ديك الحاجه وكنضربوها في الموا. عافاك هز داكشي وديرو اونتر بارونتيز، ضروري من لي بارونتيز، الا ما درتيش لي بارونتيز تكون زلقتي. دونك غندير الفا بلس 2 لا فالور ابسولو تاع شي حاجه نيجاتيف. هنا لا فالور ابسولو تاع شي حاجه نيجاتيف اشنو كتساوي؟ كتهز ديك الحاجه كديرها اونتر بارونتيز وكتضربها في الموا، وإلا كانت ديك الحاجه بوزيتيف كتخليها بحال هاد الكا هادي. مزيان. دونك البلوس هي لا فالور ابسولو تاع هادشي راه نيجاتيف، داكشي علاش ضربتها في الموا، درتها اونتر بارونتيز وضربتها في الموا. مزيان. دونك البلوس مع الموا غتعطينا الموا، وخلينا الاقواس عافاك. دونك غتعطينا الفا بلس 2. دابا غنديفلوبي بهاد الموا، دونك غتعطينا موان بيتا، الموا مع البلوس غتعطينا موان زا. مزيان. هنا نقدر نسامبليفي هاد دو موان زا. دونك هادشي غيعطينا شنو؟ غتعطينا الفا موان بيتا و 2 موان زا و جوج ناقص واحد هي واحد. مزيان. وما تنساوش راه عطاونا الفا موان بيتا راه هي في لابليكاسيون كتساوي 6. دونك 6 بلس 1 اللي هي 7. هذه هي نقدر ندير هنا الور في اتيكال 7. عطاونا قال لك ديتيرميني لا فالور تاع في هي 7. مزيان. نمشي لبتيت بي. نتمنى هادشي بعدا يكون مفهوم. بتيت بي شنو قالوا لنا مونطري كو الفا ابارتي لانترفال فيرمي موان 2 5 اي بيتا ابارتي عاوتاني لانترفال فيرمي موان 8 موان 0. مزيان. دونك نمشيو نحاولوا نلقاو داك لانترفال الاولى. قلنا الفا هذه معطيه في لابليكاسيون الفا راه سيبيريور ايكال موان 2. مزيان. قلنا عاوتاني قلنا عندنا الفا موان بيتا ايكالا 6 اي عندنا بيتا انفيريور موان 0. الوغ غنجبد هنا بيتا. دونك باش نجبد هنا بيتا غندي بيتا لهاد الجهه. دونك غتعطينا الفا هاد 6 غنرجع على الجهه تولي موان 6 وغتعطينا هنا بيتا. شنو درت هنا؟ هاد موان بيتا ديتها لهاد الجهه غتولي بيتا، وهاد 6 رجعتها. مزيان. اي بيتا انفيريور ايكالا موان 0. الوغ غنهز هاد البيتا وغنعوضها هنا. دونك غتعطينا هاد البيتا هادي باش نعوضها بالفا موان 6. دونك الفا موان 6 غتكون انفيريور ايكالا موان 0. الوغ هز هاد موان 6 ودير لهاد الجهه من اخر اجوتي هنا 6 وهنا 6. غناجوتي هنا 6 غتمشي ديك موان 6 مع بلس 6 اللي اجوتيت وغتولي هنا موان 0. وما تنساش راه اجوتينا 6 ولا هز هاد موان 6 وغديرها تولي زائد. دونك الفا راه انفيريور. واخا هنا او ايكال خصنا نخلي او ايكال. هنا او ايكال عاوتاني هنا موان 1 ولا 6 موان 1 هي 5. دونك ما تنساوش راه عندنا الفا سوبيريور ايكالا موان 2. عندنا الفا كي دايره راها كبر او تساوي من موان 2، وهنا لقينا بانها انفيريور ايكالا 5. اش كيعني هادشي؟ الوغ اش كتعني هادي؟ كتعني بان الفا ابارتي لانترفال فيرمي. علاش فيرمي؟ لان او ايكال موان 2 5. نتمنى هادشي يكون مفهوم. دونك حنا جاوبنا على مونطرينا بان الفا ابارتي لانترفال موان 2 5. نمشيو عاوتاني بنفس الطريقه نمونطريو ديك بيتا. مونطرون كو نحاول نمونطري كو بيتا راه ابارتي لانترفال فيرمي موان 8 موان 5. مزيان. قلنا ما تنساوش راه بيتا انفيريور ايكالا موان 0. مزيان. قلنا مزيان عندنا الفا موان بيتا ايكالا شحال؟ ايكالا 6. وما تنساوش عاوتاني راه قلنا الفا عندنا الفا راه سيبيريور ايكالا موان 2. الوغ
غنجبد هنا الفا باش نعوضها هنا. دونك جبدوا لي هنا الفا تعطي شنو تساوي؟ غتكون كتساوي 6 بلس بيتا. هزيت هاد بيتا وديت هادشي مزيان، هي الفا نحتفظوا بهذا. الوغ غنهز هاد الفا وغنعوضها هنا. شحال كتساوي الفا؟ هاد الفا هادي غنعوضها هنا. دوك غتعطينا 6 بلس بيتا، هادي هي الفا سوبيريور ايكالا موان 2. الوغ هاد 6 غندير لهاد الجهه من اخر، غندير باش بغيت نحيد 6 دونك غندير هنا، غادي نقص هنا 6 وغنقص هنا 6. 6 موان 6 هي 0، غتبقى لنا بيتا. وما تنساش راه انا نقصنا 6 دونك هاد 6 بطريقه اخرى، هاد 6 غتمشي لهاد الجهه غتعطينا موان 6. الوغ بيتا سوبيريور ايكال موان 8. ما تنساوش راه عندنا بيتا هذا. دونك اش غنقولوا هنا؟ بان بيتا كي داير اش كتقرا هذه بيتا سوبيريور ايكال موان 8. ها هي. وما تنساوش راه عندنا بيتا انفيريور ا موان 1. دونك بيتا هنا عندي او ايكال دونك هادو لي بورن غيكونوا فيرمي، غتعطينا موان 8 موان 1. هو هادشي اللي بغينا نمونطريو. نتمنى هادشي يكون مفهوم. نمشيو للسي. قالوا لنا كالكولي لا فالور تاع، دونك كالكولون لا فالور. سمحوا لي داكور. لا فالور تاع شنو؟ لا فالور du psi. Donc on a psi. شنو كتساوي بسي؟ عطاونا هي لا فالور ابسولي تاع الفا بلس بيتا موان 4 بلس لا فالور ابسولي تاع الفا بلس بيتا بلس 10. دونك هنايا باش نعرفوا، هنايا خصني نحيد، باش نحسب خصني نحيد لا فالور ابسولي، وباش نحيد لا فالور ابسولي خصني نعرف هادشي اللي داخل تاع لا فالور ابسولي واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. قلنا ما تنساوش راه مونطرينا بان قلنا الفا ابارتي لانترفال فيرمي موان 2 5 اي بيتا. ما تنساوش راه لا مونطرينا بان بيتا ابارتي لانترفال فيرمي موان 8 موان 1. الوغ نرجع هادي لانترفال. اش كتعني هادي؟ كتعني بان الفا راه كومبري اونتر موان 2 اي 5 اي بيتا تاع هي راه كومبري اونتر موان 8 و ايكال موان 1. مزيان. الوغ دوك غنمشي ندير لونكادرومون تاع هادي وغندير لونكادرومون تاع هادي. اش غندير هنا؟ خصني بعدا ندير لونكادرومون تاع الفا بلس بيتا. دونك هنا لاصوم ما كاين حتى شي مشكل، هذا بلس هذا، هذا بلس هذا، وهذا بلس هذا. دونك موان 2 موان 8 موان 2 بلس موان 8 غندير لاصوم واخا الفا بلس بيتا. اشنو درت هنا لاصوم؟ يلا موان 2 بلس موان 8 بلس موان 8 هي موان 8. دونك موان 2 موان 8 هي موان 10. الفا بلس بيتا الفا بلس بيتا ها هي، وتعطينا هنا 5 بلس موان 1 هي 5 موان 1 اللي هي 4. مزيان. الوغ اشنو كنقصدو بهادي؟ عندنا الفا راه كومبري. دونك اش كنعني بهادي؟ كنعني بان الفا بلس بيتا راه سوبيريور موان 10 واشنو اخر و انفيريور غير فرقتها. ملي تكون عندي اكس سوبيريور ايكال ا في المثال هنا ستريكت، اش كتعني هادي؟ كتعني بان اكس راه سوبيريور ايكال ا اي اكس. ملي كتبغي تفرق كدير اي، وهنا او ايكال خليت او ايكال، وهنا ستريكت خليت ستريكت. هنا في هذه الحاله كاينين جوجهم او ايكال. دابا عندي اكس في ديك الحاله هي الفا بلس بيتا. الوغ اشنو خص هنايا؟ اش غندير هنا؟ واخ نمشي نسبق بهذا. دونك هاد اشنو عندي هنا؟ عندي الفا بلس بيتا. واخا نبدا بهذا. هنا عندي الفا بلس بيتا موان 4. دونك هاد الكات غنرجع لهاد الجي. دونك عطينا الفا بلس بيتا موان 4. هاد الكات رجعت لهاد الجي. دونك شحال غيبقى هنا؟ غيبقى 0. نرجع دابا لهاد. هنا عندنا الفا بلس بيتا بلس 10. هاد موان 10 غندير لهاد الجي. دونك غيبقى هنا 0 حيت موان 10 ديتها غتعطينا هي الفا بلس بيتا بلس 10. دونك اش كتلاحظوا؟ كي داير هاد الفا بلس بيتا موان 4 هذا راه كامل نيجاتيف، وهذا
كبر من زيرو، هذا بوزيتيف. دونك شنو غندير؟ دونك بسي واخا كيدير هادشي وسط لا فالور ابسولي نيجاتيف، ملي كيكون نيجاتيف كندير الموا وكندير الاقواس وكنحط داكشي اللي عندي في لا فالور ابسولي تما، داكشي اللي كاين في الداخل. مزيان. بلوس هاد البلوس هي وكيدير هادشي بوزيتيف، دونك كنخليوه هو نيت، كنحيدو لا فالور ابسولي، ولكن الا كان نيجاتيف كنضربوه في الموا. نتمنى تكونوا فهمتوا لا فالور ابسولي شنو كدير. كان نيجاتيف كنضربوه في الموا باش نرجعوه بوزيتيف، وعافاك ملي ضرب في الموا خصك دير لي خصك تهز داكشي كامل ضربوه في الموا، من الاخر خصك دير لي بارونتيز، واذا كان بوزيتيف لا فالور ابسولي تاع شي حاجه بوزيتيف كتخليها هي نيت. دوك اش غندير هنايا؟ غنحاول نشر هاد الموا. دوك غادي ناقص الفا ناقص بيتا زائد 4 زائد الفا زائد بيتا زائد 10. ناقص الفا مع الفا مشات، موان بيتا مع بيتا مشات، و4 زائد 10 هي 14. دو بسي دونك لا فالور ابسولي لا فالور تاع بسي هي 14. مزيان. نمشيو لا كيستيون 2 ولا ليكزيرسيس ولا لابليكاسيون 2. مزيان. نبداو بليكواسيون الاولانيه. دونك لينا حل ريزولفون دون ار لونسومبل تاع لي ريال ليكواسيون. شنو هي ليكواسيون؟ هي هادي لا فالور ابسولي تاع 3x موان 6 ايكالا 2. هادي بحالها بحال لابليكاسيون بحال ليكزومبل 2. دونك عافاكم ديما ملي تكون عندكم هنا لا فالور ابسولي حاولوا تمشيو بسي سولمون سي ايكالا 2 سي سولمون سي. اش من بروبريتي غنطبق؟ قلت غنطبق لا بروبريتي 7. لا فالور ابسولي تاع شي حاجه الا كانت هنا كتساوي ستريكت خص يكون هذا بوزيتيف، خص ضروري يكون بوزيتيف. علاش؟ لان لا فالور ابسولي ديما علاش؟ لان لا فالور ابسولي بار ديفينيسيون راه هي لا ديستونس. دونك نفترض كنت هنا موا غتحبس غتقول راه امبوسيبل، دونك لونسومبل سوليسيون غتكون كتساوي هي لونسومبل ليت. مزيان. دابا عندي هادشي بوزيتيف، دونك لا فالور ابسولي تاع شي حاجه ايتيغال ا 2. اش كيعني هادشي؟ كيعني يا ديك الحاجه ايغال ا 2 ولا يا ديك الحاجه ايغال ا موان 2. دابا هادشي اللي وصل داخل هي بسي عندي في هاد بالنسبه للبروبريتي 7. دونك هي داكشي اللي كاين لداخل اللي هو 3x موان 6 ايغال ا 2، اولا كاينه واحد الكال اخرى هي داكشي اللي كاين وسط لا فالور ابسولي ايغال موان ا موان 2. مزيان. نكمل بسي سولمون سي. دونك نحاولوا هنا نلقاو اكس. دونك 3x ايغال هاد موان 6 غتمشي لنا غتولي 2 بلس 6 و هنا 3x ايغال موان 2 بلس 6. دونك عطينا 3x ايغال 8 اولا 3x ايغال 4 سي سولمون سي. دونك x ايغال 8 sur 3 و x ايغال 4 sur 3. قالوا لنا هنا ريزولفون. دونك خصني نلقى لونسومبل دو سوليسيون. غنقول هنايا قالوا لي لونسومبل دو سوليسيون دون ار. غنقول هنا الور ولا دونك ولا شي حاجه بحال هكا لونسومبل دو سوليسيون دو اش من ايكواسيون. هذيك ليكواسيون سميتها او واحد دون ار. كنقلبوا على اش كنقصد بهاد ار؟ زعما كنقلبوا على لي زانكونو اللي كاينين في ار اللي كيفيريفيو ديك ليكواسيون او 1 هما شنو؟ دون الو لونسومبل سوليسيون دو اي لونسومبل سوليسيون كنرمزوا ليها باس، غنسميها اس واحد. علاش؟ انا عندي ايكواسيون واحد اشنو كتساوي؟ كندير لامه حيت اونسومبل وكندير فيها دوك لي زيكس اللي لقيت. كاينه ما كيهمنيش الترتيب صافي 3 sur 8 وكاين لا سوليسيون الاخر هو 4 sur 3. نتمنى هادشي يكون مفهوم. نمشيو ليكواسيون الثانيه بنفس الطريقه. ريزولفون لينا حل دون ار كنقلبوا على
المجاهيل في اللي كيحققوا لنا ديك ليكواسيون. ليكواسيون سميتها E2 اللي هي شنو؟ لا فالور ابسولو تاع 2 x بلس 1 إيكال لا فالور ابسولو تاع x موان 3. دونك اون نمشي نبدا من ليكواسيون اللي عندي. سي اي سولمون سي اش من بروبريتي. دابا عندي لا فالور ابسولو كتساوي لا فالور ابسولو، غادي نطبق، غادي نابليكي لا بروبريتي 8. لا بروبريتي 8 عندك لا فالور ابسولو كتساوي لا فالور ابسولو. اش كيعني هادشي؟ سي سولمون سي كيعني بان شوفوا معايا لا بروبريتي 8 شنو فيها. الحاجه الاولانيه سميتها بسي والحاجه الثانيه تما سميتها في. هنا الحاجه الاولانيه سميتها بسي والحاجه الثانيه سميتها في، وبجوجهم درنا عليهم لا فالور ابسولو. ايتيكيفو اش كيعني؟ كيعني الحاجه الاولانيه كتساوي الحاجه الثانيه، ها هي، و الحاجه الاولانيه كتساوي ناقص الحاجه الثانيه. هادشي اللي غندير هنا. دابا عندي هذه هي بسي هي 2 x بلس 1 وعندي فيه هي x موان 3. دونك هي 2 x بلس 1 إيكالا x موان 3 اولا بسي اللي هي 2 x بلس 1 إيكالا موان في إيكالا شنو؟ موان x موان 3. اشنو هو الخطأ اللي درت هنا؟ هو هاد الموا هادي خصني ندير هادشي كامل في الموا. دابا انا هاديك الموا الله درتها الاكس. هنا عافاك خصك الاقواس هنا، حيت غنهز داكشي كامل وغنضربو في الموا. ضروري تما خصك الاقواس، ما درتيش الاقواس راك زلقتي. دونك اشنو غنحاول نجمع؟ هذه معادله من الدرجه الاولى وهذه ايكواسيون دو دوغري 1. غنحاول نجمع لي زانكوني في جهه اللي هو اكس، وهنا غاتاني نجمع نفعل بنفس الطريقه. دونك غنجيب اكس وغندي واحد، دونك غتعطينا 2 اكس. هذه اكس من غتولي اكس ايتيكال موان 3، وهاد البلس 1 غتمشي هنا غتولي موان 1. و هنا 2 اكس بلس 1 غنحاول نديفلو، غتعطينا هنا موان اكس بلس 3. 2 اكس موان اكس هي اكس، موان 3 موان 1 هي موان 4، و غنجيب هاد الموان اكس غندير لها تولي بلس اكس هي 2 اكس بلس اكس ايتيكال شنو؟ ايتيكال 3، وهاد الان غتمشي غتولي موان 1. سي سولمون اكس ايكال موان 4. ها واحد لا سوليسيون لقيناه. و هنا غنجمع غتعطينا 3 اكس، 2 اكس بلس اكس هي 3 اكس، 3 موان 1 هي 2. سي سولمون سي غنلقى اكس هي موان 4 و اكس ايكال 2 sur 3 بنفس الطريقه. دونك l'ensemble de solutions de l'équation 2 dans R et نسميها S2 égale شحال عندنا من سوليسيون؟ عندنا جوج، كاينه موان 4 وكاينه 2 sur 3. وما تنساوش عافاكم دوك اللمات. نتمنى هادشي يكون مفهوم. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم لا ديفينيسيون تاع لا ديستونس و لا فالور ابسولو. من اخر غنحاولوا نليو بين لا ديستونس و لا فالور ابسولو. غنديروا ديك لا بروبريتي تمايا، هذيك بروبريتي تري امبورطونط. ومن بعد نديروا جوج تاع لي زيكزامبل ا و بي وغنديروا ليها لابليكاسيون. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.